هاي نزلتني من بيتي لأن عينيلن هيك هيك، ما عندي كلام أكتر من هالإنحناء الطالعة من نص قلبي إلن. أنتوا لبنان الأمل، أنتوا لبنان الكرامة، أنتوا لبنان اللي جاي علينا. بكتني، خلتني حس إني هالقد صغيرة بكون إذا ما نزلت حييكم. بشكركم باسم لبنان، باسم المتألمين، باسم الشهداء، باسم الموجوعين، باسم المغدورين، باسم المنخنين، باسم كل أم وبي امبارح خسروا أولادهم. من يومين ثلاثة ما إجا حدا، ما بدي أشوف أكشي، صار حد يسأل. بعرف نحن هون ونحن منكفي، واللي بده يوقف معنا في الخير. نحن ما عاد بنياتنا ضررنا. أمي لازم تكون حد المستشفى، هلا بعيدة عالجبال، ما بعدنا بيوت، بليز احكوا باسمنا.